ويا رب جمعتكم تكون مليانة طاقة إيجابية وشغلات تخبل مثل وجوهكم. تعالوا خل أشوفكم هذا set الفنجان اللي حرفيا كلش شكله حلو فرفوري. شوفوا الجمال، شوفوا فيكة الماعون مالته كلش حلو. والأحلى من هيك ويا stand باللون الذهبي، طلع مالته ثابت، متكون من 6 قطع ومتوفر بيه بعد هواي ألوان، ألوانه تجنن. وسعر ال set 22.5. ثلاجة أكريليك شفافة شكلها كلش حلو، اليد مالتها خشب مثل ما تشوفون، تخلون بيها الفواكه أو الخضروات، وسعرها 2500. set الصينية الخشب اللي عارفكم حيل حبيتوه، طبعا متكون من 3 قطع بأحجام متدرجة، أحجامه كلش حلوة وشكله كلش حلو مرتب وفد شي كلش بسيط ونازك، وسعره 16,000. إشارة جدا قوية وجدا حادة، سعرها 2500، متوفر هذا الشكل وهذا الشكل الثاني مالتها. ومهراسة الثوم اللي كلش أنصحكم بيها لأن كلش قوية وراح تفيدكم وعملية، سعرها 4500. وقاطعة البيتزا اللي كلش. تعالوا خل أشوفكم هاي المقدمة الذهبية، طبعا الطلاء مالتها ثابت، شوفوا جمال الشغل باللون الذهبي وبيها كريستال، الغطاء مالتها زجاج وأيضا القاعدة مالتها زجاج مراية، كلش فخم، وسعرها 13,000. سلة نفايات المقدمات اللي جبناها لكم حرفيا هالمرة كلش حلوة وتجنن. تعالوا خل أشوفكم هاي المقدمة الذهبية، طبعا الطلاء مالتها ثابت، شوفوا جمال الشغل باللون الذهبي وبيها كريستال، الغطاء مالتها زجاج وأيضا القاعدة مالتها زجاج مراية، كلش فخم، وسعرها 13,000. سلة نفايات تعليق، طبعا تقدرون تعلقوها بباب ال counter بهذا الشكل، قياسها حلو، متوفر بها أكثر من لون، سعرها 4000. خل أشوفكم الشكل الثاني جلاتيني، سعرها 3750. ألفي فرفوري قياس 9 إنش، والنقشة مالته جد حلوة وأيضا بعمق، وسعره 1500. فرفوري بايركس حراري، طبعا متوفر به اللون الذهبي والغطاء مالته لونه ذهبي، ومن الداخل ايضا به مصفي، طبعا المصفي تقدرون تشيلوه على مود تغسلون القوري يصير عليكم سهل بالغسل. سعره 8000. وأيضا حبايبي متوفر الشفاف أبيض شفاف، سعره 7500، كلش حلوات. جل مرطب الترطيب مالته كلش عالي، تعالوا خلينا نجربه سوا. شي كلش حلو على البشرة، تبقى البشرة ناعمة، نسبة الترطيب مالته كلش عالية وحلوة. شوفوا ايدي شلون تلمع لمع، كلش حلو على البشرة، وسعره جدا مناسب 1500 بس. عصارة برتقال او ليمون كهربائية، طبعا ما احكي لكم ايش قد هي مفيدة وراح تستفادون منها كلش هواي وسريعة وابد ما تاخذ وقت. ايضا حبايبي اكريليك بيها اللون الاصفر وبيها اللون الاخضر، وسعرها 10500. الجلاسات اللي جبناها لكم كلش حلوة، زجاج، طبعا متوفر أكثر من شكل، هواي أشكال متوفر بيها، متكون من 6 قطع، وسعر ال set 2750. box قماش متعدد الاستعمال، طبعا قياسه كلش حلو، كبير وواسع من الداخل، تخلون بيه ملابس، ألعاب، الأشياء اللي انتم تريدوه، بيها سحاب من فوق وسحاب من الجنب، ومتوفر بيه أكثر من لون، وسعره 4000.